السلام عليكم. واش la famille، كنتمنى تكونوا كاملين بخير. اليوم فيديو جديد. عرفت راسي تعطلت عليكم، ولكن اليوم جبت لكم الجديد جديد وداكشي باش خدام. يعني انا كنشارك معكم شي حاجة باش خدام، ماشي شي حاجة اللي سمعت عليها ولا شي حاجة اللي خدام بها انا حاليا كنشاركها معكم، باش حتى نتوما، يعني الناس اللي بغات تستافد من هاد النوع من المشاريع اللي كندير تستافد منها. الا كنتي اول مرة كتشاهد القناة ديالي، هبط لتحت، دير j'aime الفيديو ودير subscribe للقناة باش يوصلك اي اشعار واي جديد، اي فيديو حتى جديد يوصلك ان شاء الله. ونتمنى تكونوا كاملين بخير ومرحبا بكم. يعني في الفيديو ديال اليوم راه كاين جديد اليوم اللي هو هاد النوع اللي كتشوفوا ديال الروايح. غادي نوريكم كيفاش كندير les packs اللي كنخدم بهم حاليا، يعني في الفيسبوك وفي الواتساب والانستغرام كنخدم بهم، يعني حتى في الصفحات ديالي. حاليا يعني درت واحد الباكات هما هادو اللي بغيت نوريكم دابا، وكاين واحد الجديد اللي غادي نوريه لكم دابا اللي هو هذا. كما كتشوفوا هذا هو الجديد اللي كاين اليوم. المهم هادي غادي نخليوها حتى la fin ديال la vidéo ونوريكم كيفاش كتعمر هادي. هادي بزاف منكم غيكون شافوها في الفيسبوك، غيكونوا شافوها في الفيسبوك وفي الانستغرام. المهم هادي راه كتعمر بالريحه، كتعمر بالريحه وكترش بحال هكا وكترش هكا. المهم هادي دابا هادو خاويين. بغيت نقول لكم هادو الاخوان هادو داروا boom في الفيسبوك وفي الانستغرام، وكانوا قلال، يعني كانوا ما داخلينش بزاف هنايا في المغرب. والحمد لله دابا استطعنا اننا نجيبوهم الحمد لله. دابا حاليا هما كاينين متوفرين عندنا بالجملة وبالتقسيط. يعني الناس اللي بغاو الجملة، بغاو يعني اكثر من 50 حبه في هادو في الكبار، يعني عفوا في هادي في الكبيرة ولا في هاد الصغيرة هادي، يتواصل معايا وغادي يعني نصيفطهم ليه مع امانه في اي مدينة كان، وديك الساعة الدفع عند الاستلام. بالنسبة للناس اللي بغاو التقسيط راه كنديرو des packs، يعني ممكن انه الانسان ياخذ من هادو. غنوريكم دابا les packs كيفاش كنخدموهم. بالنسبة يعني اللي بيستافد من وحده فابور، راه كاينين les packs اللي كتكون فيهم وحده فابور. غادي نوريكم كاع هادشي هذا. تبارك الله عليكم وشكرا لكم على الدعم المتواصل ديالكم، شكرا للناس اللي تواصلوا معايا، يعني الناس اللي عجبهم يعني مشروع ديال العطور. اي واحد كيفكر يدير يعني مشروع وما عرفش، الاخوان كنقول لكم مشروع، يعني هذا المشروع هذا ديال تركيب العطور راه زوين. عاد كاين هذا المشروع هذا اللي هو ديال هاد الروايح هادو اللي كيجيو من الشينوا هكا مصاوبين. هاد النوع هادو راه كيجيو من الشينوا مصاوبين، الثمن ديالهم ما غاليش بزاف وراه فيهم ربح حتى هما. علاش لا؟ يعني اليوم درت لكم la vidéo ديال اليوم بغيت نعرفكم بهاد النوع هادو ديال هاد الريحة هادي، وفي نفس الوقت يعني يقدر الانسان يدير بهم les packs هكا يبيعهم راه فيهم ربح. بالنسبة للناس اللي بغاو هاد النوع هذا، هاد النوع هادو يتواصلوا معايا، راه نقدر نصيفط لهم يعني بالجملة من 20 بياسه 10 البياسات ماشي مشكل، نصيفطهم لهم بالجملة. غير تواصلوا معايا ونصيفطهم لهم بالجملة. كاين عاد الناس اللي بغاو يتقدموا من عندي بالتقسيط راه كندير تا يعني les packs. غنوريكم دابا، غادي نشارك معكم الاثمنه ديالهم وكلشي ان شاء الله. الا اللي بغى يستافد من ما سميتو، راه كاين من اي pack راه كنديرو des cadeaux، يعني يقدر يكون في ال cadeau تقدر تجي هادي مع ال cadeau فابور او لا هاد الصغيرة هادي على حسب ال pack. المهم وكاينين des packs اخرين اللي كنخدمو فيهم، يعني كنخدم بهم انايا شخصيا في هادشي ديال في المواد التجميل. كندير les packs ديال المواد التجميل وكنديرو معاهم الريحة كتكون فابور. يعني المهم اللي بغيت نقول لكم على حسب يعني الذوق ديالكم كتاخدو يعني الباكات. هاد الباكات هادو راه ماشي غاليين بزاف، كيبدا الثمن ديالهم من 100 درهم حتى 200 درهم على حسب النوع ديال الانواع اللي خديتي في ال pack ديال الروايح. المهم نتمنى يعجبكم la vidéo ديال اليوم ويكون خفيف على قلوبكم. بغيت نشارك معكم هذا الجديد اللي هو يلاه وصلنا حاليا في مدينة مراكش. هذا. الحمد لله دابا وصلنا بثمن اللي هو مناسب بالنسبة للناس ديال الجملة اللي بغاو يتقداو عندي. بالنسبة للناس في الجملة راه الثمن مناسب. هاد الكبيرة هادي بالنسبة اللي بغاها في الجمله، هاد الكبيرة هادي كدير 20 درهم، والصغيره كدير 15 درهم في الجمله. هادو بالنسبة للاثمنه ديال الجمله. وبالنسبة يعني فاش كنبيعهم انايا، فاش كنخدم هكا يعني اولا كنبيعهم يعني قدام المساجد، راه كنبيع هادي ب 30 درهم الكبيره، 30 درهم عامرة بالريحه، يعني كنخلي الانسان يختار الريحة اللي عجباتو ياك. وهادي حتى هي كنديرو لها 20 درهم عامرة بالريحه، يعني هادي كتهز شي 3 وشي شويه، وهادي كتهز تقريبا 5 ديال الميلي، هادي كتهز شي 3 تقريبا ديال الميلي. المهم هادو هما الاثمنه ديال البيع اللي كنقول لكم. بالنسبة يعني الباكات راه غادي نوريكم دابا كيفاش كندير les packs، وهادو غادي نوريكم كيفاش تعمروهم. راه الطريقة ديال العمارة ديالهم راه ساهله. دابا غادي نوريكم les packs اللي كنخدم هنايا، يعني كيما كيطلبوهم عندي ال client. المهم عندنا هاد النوع هادو اللي كتشوفوا ديال deux pièces، هادو تيقول لهم روايح ديال deux pièces، هادو بوحدهم وهادو بوحدهم. بالنسبه لهادو ديال deux pièces راه كندير مثال، كندير وحده جوج ثلاثة هكا، هاد ثلاثة هادو مثال، هاد ثلاثة هادو نعطيكم غير مثال، هاد ثلاثة هادو ب100 درهم، 100 درهم. كنزيدو معاها هاد الصغير هادي ديال 3 ميلي، ها هي كنعطيو معاها هادي فابور. يعني فاش كتاخد عندنا ديال 100 درهم كنعطيوك هادي فابور. هادي راه كتقدر تعمرها ديك الساعة بالنوع اللي بغيتي نتايا وتهزها معاك في جيبك. بالنسبة للناس اللي باغيين يعني اكثر من ثلاثة في العدد ديال الرواح، يعني les packs راه غنخلي لكم التصاور ديالهم يدوزو في la vidéo. بالنسبة اللي بغى اكثر من ديال ثلاثة الرواح، كاين رواح ربعة ديال الرواح معاهم هادي كبيرة هادي معاهم هادي كبيرة هادي ب150 درهم، هادو ب150 درهم. وبالنسبة اللي بغى اكثر من ربعة ديال الرواح، بغى 6 ديال الرواح، اللي بغى 6 ديال الرواح كندير ليهم يعني جوج ربعة ستة، 6 ديال الرواح كندير ليهم 4000 ريال، 4000 ريال. كنعطيو معاها هاد الكبيرة هادي، هاد الكبيرة هادي ها هي فابور، هادي فابور. المهم هادو هما les packs اللي كنخدمو. كاينين ثلاثة انواع ديال les packs، كاين ديال 3 وكاين ديال 4 وكاين ديال 6 رواح، 6 رواح مع هادي فابور. هادو راه يعني ما غاديش تلقاوهم عند اي واحد كيجي معاهم هاد ال cadeau هذا. هذا خصيصا للناس اللي كيتقداو عندنا كنزيدوهم هادي فابور. يعني حنا درنا يعني هاد سميتو هاد الهدية هادي باش نشجعو الناس يعني يتقداو من عندنا الريحة وبزاف ديال النواع. يعني كاين عندنا بزاف ديال النواع. انا قدرت نوريكم هادو دابا باش هكا تاخذوا فكرة على les packs اللي كنخدم. وبالنسبة لهاد النواع الاخرين هادو ها هما كنديرو 4 ديال الرواح. هادو حتى هما الريحة ديالهم الاخوان زوينة، ما بيهاش مقبولة. هادو راه كنديرو 4 ديال النواع ديال الريحة معاهم هادي، معاهم هاد الصغيرة هادي فابور. هادو ب100 درهم، 4 ديال الكراطن بحال هكا، 4 ديال فيها ديال الرجال فيها ديال العيالات. ها هما 3 ديال العيالات بحال هكا، 3 ديال العيالات ووحدة ديال الرجال. هادو مع هادي فابور، هادو ب100 درهم، 4 الرواح 100 درهم مع هادي فابور. وحنا راه كنوصلو لجميع المدن المغربية، كاينة شركة توصيل وكاينة أمانة، هادو كاع كنصيفطو معاهم الحمد لله كيتعاملوا معانا دائما. وراه كنوصلو لأي مدينة بعيدة على مراكش في 48 ساعة. وبالنسبة لمراكش راه في 24 ساعة توصلك la commande ديالك. يعني هادو مع هادي فابور كي قلنا هادو 100 درهم، وهادو مع هاد الصغيرة هادي 100 درهم. وإلا بغيتي 6 كاملهم هكا راه كتجي معاها هادي كبيرة ب4000 ريال. بالنسبة 6 هانتوما نوريكم ال pack ديال 3. وبالنسبة تقدروا تختاروا هكا ال pack يكون هادو ثلاثة ديال الروايح ب100 درهم. هانتوما كاين هادي، كاينه Good Girl، كاينه هاد الاخرى هادي، هادو كلهم راه 100 درهم. ولا بغيتي دير ثلاثة اخرين بحال هكا تشكلهم كيما عجبك نتايا، كيما حبيتي تتشكلهم هكا. هانتوما هادي 100 درهم، ثلاثة ب100 درهم. ومنين كتاخد عندنا هاد ثلاثة ب100 درهم كنعطوك هاد الصغيرة هادي فابور. هاهي هادو ثلاثة 100 درهم مع هادي cadeau، هادي فابور. هادشي اللي كاين الاخوان، نتمنى انه تكونوا استفدتوا من هاد les packs هادو. الناس اللي باغيين يخدموا عليهم راه فيهم الربح، والناس اللي باغيين ياخذوهم راه حتى هما راه مزيانه ليهم، لانه كياخذوا دائما يعني واحد ال cadeau من عند اكورام شوبين. كنديروا دائما les cadeaux لل clients ديالنا باش هكا تيبقى لنا ال client fidèle، ديما تيتصل بينا، وديما الحمد لله كاين عندنا ناس تتواصلوا معنا من جميع انحاء المدن المغربيه. دابا هادو هما les packs اللي كنخدم بهم. بالنسبة لطريقه التعمار هادي راه ساهله الاخوان، هادي غادي نقول لكم كيفاش. نتوما خوتي غادي نوريكم كيفاش تعمروا هادي. مثال غناخدو على سبيل المثال هادي، مثال خدينا بحال هادي، ها هي غادي ناخدوها نحيدو لها هذا، كنحيدو هذا، هذا هو اللي كتحيد بوحدو وكتعمرها، كتعمر يعني كتعمر الريحة اللي عجباتك من هادو، الريحة اللي عجباتك تتعمرها بهاد الطريقة هادي اللي هي هادي. هانتوما كما كتشوفوا عندها واحد اللعيبة هنايا كتدخلها هنايا، كتبرونشها هنايا، هي كتدخل الراس ديالها هنايا، كتبدا كتبومبي هكا، تتبومبي وكيطلع، كتبومبي وكطلع الريحة. انا نشارك معكم دابا كما كتشوفوا راه كترش وريحتها راه رائعة الصراحة. نتمنى هاد النوع هذا يعجبكم اللي يلاه دخل دابا، من قبل ما كانش، الحمد لله دابا لقى تفاعل كبير يعني في مواقع التواصل الاجتماعي، الناس كياخذوا عندنا هنا في مراكش راه التوصيل فابور. وبالنسبة للمدن المغربية الاخرى راه كنصيفطوا مع امانه اولا مع شركة التوصيل. وشكرا لكم على الدعم المتواصل ديالكم. بالنسبة لهاجر الاخوان راه تعمرها باي ريحه بغيتي، راه كتكون زوينة الصراحة، كتقدر تهزها معاك في الجيب ديالك، وتقدر تهديها لشي واحد اللي عزيز عليك، تقول ليه ها هي واحد سميتها، كيقدر يعمرها باي ريحه عجباتو عنده. وهادو راه فيهم يعني الوان كثار، هانتوما فيهم الكحال، فيهم الاحمر، فيهم الازرق، وكاين حتى الاحمر، يعني كاين بزاف ديال الالوان. انايا حاليا راه عندي العدد ال quantité اللي بغا هادشي في الجملة، اللي بغا يعني تقسيط راه كنديرو des packs بحال هكا وكنعطيو معاهم حتى فابور. بالنسبة اللي باغي ياخذ يعني شي ريحه عجباتو ولا شي حاجة، راه نقدروا نعمروهم ليه بالريحه اللي عجباتو. كنديرو خمسة من هاد الكبار هادو 100 درهم، خمسة من هاد الكبار هادو 100 درهم، عامرين بالريحه اللي عجباتك على حسب يعني العطور اللي عجباتك. كنتمنى la vidéo ديال اليوم يعجبكم، وشكرا لكم بزاف على الدعم المتواصل ديالكم. ان شاء الله نتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله. الله يعاونكم.